السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي بقيتي ولاباس عليكم؟ كي دايرين؟ كي بقيتو مع هذا البرد اللي رجع؟ الله يعطينا الشتيوه ان شاء الله الرحمن الرحيم، ويعطينا الصحة والسلامة والرزيق حنا وجميع المسلمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللي نبداو بها هذا الكلام ان شاء الله. اليوم رجعت معكم، غندير غير طويجن ديال طريف ديال الدجاج، غير غديوه ديالي ديال الدجاج ب l'haricot. L'haricot وكاين اللي كيقول لها اللوبيا، حنا كنقولوا لها l'haricot، اللوبيا الخضراء ان شاء الله اللي كنحتاج فيها ديال النصيب ديالها. بصيله مشلضه، الدجاج انا عجبتو من الفريكو، كنساه دائما وكنجبدو معطل. جوج دريسات ديال الثومه هكذا ان شاء الله. غنحتاجو في العطريه سكينجبير، الغديوه ديال l'haricot كتجي زوينة. هادو ديال السكينجبير، معلقه وشوية ديال السكينجبير هكذا. الدجاج هذا السكينجبير مزيان مع السكينجبير كيجي. كنشارك معكم الغديوه ديالي وصافي، هادشي اللي كاين. كنتمنى يعجبكم هادشي اللي كندير ودعموني ان شاء الله الرحمن الرحيم باش تكبر القناة. ودابا سمحوا لي الا سمعتوا شي صداع، راه كاين شي اصلاحات عند الجيران اللي حدايا، داكشي علاش راني سكت الصوت ودرت صوت مركب. كندير معلقه ديال الابزار. دابا درت سكينجبير معلقه، ومعلقة ديال الخرقوم، ومعلقة ديال الابزار، ومليحه في التالي. اصلا الملحة انا غادي كنديرها قلت لكم في الدجاج، غندير غير شوية هكذا، وغندير زويته ونحطها تقلى. ملي نكملها لكم بالتصواب ها هي غنكملها نصوبها نقادتها، نخليها تشحر. وملي تشحر مزيان ديك الساعة ندير معاها l'haricot، ونزيد معاها بصيله، ونزيد معاها شوية ديال المطيشه والمعدنوس ان شاء الله. دابا تشوفوا واش غادي ندير. دابا غنكمل ندير هذا يتشحر وتا يتقلى مزيان ونمشي في هذا وهذا، ندير قطيره مع شي نص كاس ديال الماء، ها هو نديرو قدامكم. هادشي اللي غادي ندير هكا، هاد الجغيمه ديال الماء، وندير زويته نسيت ما درتهاش، حتى زويته تكون نص كاس هكداك. حتى اللي عاود ندير خويط، حتى كنقرب نحطها دائما عاد كنحط خويط، كندير خويط ديال الزيت بلديه، ما كنديرهاش انا دائما في الاول. دابا ان شاء الله نردو على البوطه يطيب ونرجع معكم. دابا رديت الطاجين ديالنا يتقلى فوق الطنجره فوق البوطه. دابا انا كنصاوب معكم l'haricot، ها نتوما راه طرية تبارك الله. نصوبها ان شاء الله، نخلي غير الطاجين يتقلى مزيان ويمشي، وهذا وقف داك الزويته اللي درتو يتشحر مزيان داك الساعة ان شاء الله. حتى l'haricot كطيب دغيا، ماشي ما كطيبش دغيا باش تجي هي والدجاج قد قد، نخليه يتشحر مزيان. وديك الساعة على ما نصوب انا l'haricot ونرجع نديرها عليه ونشد في خطره الطاجين ويطيب كلشي في خطره. كنقول نشارك معكم هكا الغديوه ديالي اللي كتب الله كل مرة واش كان اللي قالت اش كيكتب الغدا، داكشي علاش كنبغي نشارك معكم. كنتمنى يعجبكم هادشي اللي كندير وكنشاركو معكم ويرغبكم. كنتمنىكم تشاركوني وتدخلوا تشاركوا مع العائلة ديالكم، تبارطاجيو مع صحابكم وعائلاتكم. وانتم انا غادي نكمل هكا ان شاء الله، وكنتمنى تعجبكم هادشي اللي كندير في القناة ديالي، وان شاء الله تنرجع معكم. دابا نكمل l'haricot بالتصواب ونديرها فوق داك الدجاج اللي خليته كيتشحر. وانا رجعت لكم من بعد ما تقلت الطنجره وطابت شوية داك شوية ديال الدجاج، ماشي طاب غير تقلى مزيان. انا رجعت كندير معكم l'haricot. L'haricot راني دايرة لها مليحة باش تجي لذيذة. ودابا نبقى نهز المريقه وندير عليها باش كتدخل فيها المريقه ديال الدجاج. دابا غادي ندير ان شاء الله مطيشه، ندير بصيله بعدا في الاول، غنزيد بصيله باش كتعطي حتى هي واحد المذاق مزيان. وراني كلشي دايرة فيه مليحة والبزار هكذا. دابا غادي نسقي بداك المطيشه اللي حكيتها ودرت لها شوية ديال البزار ومليحه، حيت سميتها l'haricot ولا اللوبيا الخضراء كتحتاج مطيشه، كتجي زوينة بمطيشه هكذا. جوج طريفات ديال الليمون مصير هكذا. غنزيد غير المعدنوس. وخويط ديال الزويته بلديه. قلت لكم راه كنديرها حتى تسالي شويه. دابا غندير غير المعدنوس وندير قرين ديال الفلفله الحارة ونشد عليها الطيب حتى نرجع معكم. وها انا رجعت لكم من بعد ما طاب الغدا ديالنا ديال الدجاج ب les haricots. هانتوما شوفوا كي كيجي، راه كيجي غزال، راه مقلي. نتوما كيجي غزال. راني كنصور بيدي، درت معاه شليضه ديال البصله ومطيشه والروز هكا، وحطيت شوية ديال الفلفله مرقده والليمون حامض مرقدين هكذا. وهذه هي الغديوه ديالنا اللي بغيت نشاركها معكم. راه كتجي les haricots زوينة ولا اللوبيا الخضراء كيجيو زوينين، كنتمنىكم تجربوها. نتوما كنتمنىكم تجربوها وتدعموني ب les likes وب abonner وتبارطاجيو مع العائلة ديالكم، تكتبوا لي commentaire يكون زوين بحالكم. وكنتمنىكم الا كنتو باغيين شي حاجة نديرها جديدة في القناة ولا هذا النوع في القناة قولوها لي، نبقى نشاركها معكم. هانتوما راه الغزالة الفلفله كتجي كنرقدها، هذه راه مزيوده حارة، وهذه فليفلات حلوين ورقدتهم والليمون كنرقدهم، كنحطو شليضه ديال الرز والبصله ومطيشه، راه كيجيو فنين. كنتمنىكم تعجبكم الغديوه ديال هاد النهار، والى وصفه اخرى ان شاء الله.